الحديقة، شنو بيها؟ وين رايحين؟ لستوكهولم. ها؟ رحنا ها؟ لستوكهولم. وهنا هاي نورة وهذا يوسف، ورايحين طبعا. الطريق ايش قد؟ 35 دقيقة، 35 دقيقة. يعني 35 دقيقة، 35 دقيقة ورجعة 35 دقيقة. okay، طلعوا قدام على متصوركم. ها؟ اعتبار ساعة. ساعة روحة وساعة، لا مو ساعة، نص ساعة بس، كل الطريق روحة رجعة ساعة و10 دقائق. شوف هي 53. هاي بس بالقطار. okay، يلا we go. سووا كاحة نورة طبعا تنزل الدرج عن طريق العربانة مال الأطفال، شوفوا تتزحلق بيها. وهذا حميد هنا، وهذا راح يخرب عليها هجم منا. ممنوع التخريب يوسف، لا تطيحون. يلا واخر يوسف، يلا. وجا حمودي هم خربوا على نورة كل شيء، والقطار راح يجي بعد 3 دقائق، راح يطيحون حمودي. واخر حمودي لا يطيح. تعال حمودي، يلا. لا، انزل انزل، عدل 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 حمودي، انزل عدل حبيبي، يلا. يوسف ونورة، يعني يوسف ونورة من يلقى ستوكهولم المركز. نورة مخليتها من البداية السنترات. جا القطار نورة، لا وقف وقف يا يوسف، لا تعمل الاخطاء. راح نصعد بالقطار يوسف منا. راح تاخذ الى 35 minuter. تسأل على الوقت، خلصنا محطة واحدة، تقول بعد ايش قد؟ قلت لها 15 دقيقة خلصن، وتقول محطة واحدة 15. لا، شوف ذولاك هناك يلعبون. حلو هذا المكان، لازم نروح له. اي ما رايح. رحنا له مرة. والله صار لي قد. تعجبت ها، صعدوا مجموعة من الناس بس يحجون يحجون، لابسين بس ثوب احمر. ها نورة؟ ها، هذا يوسف يقول راح اسالهم ليش لابسين احمر. سالهم شنو نورة؟ صوتهم عالي. ويحجون بصوت، هم يحجون على كيف، بس واحد يحكي واحد يحكي منهم. هذول هم لابسين احمر، متعجبه من عندهم. صاير. ها؟ صاير، ليش يصير احمر؟ ايش مدري، ما سالتهم. راح الصوت، ما اعرف. تعبت ها نورة؟ تعبتي؟ إيه، بقى 10 دقائق. كم دقيقة بعد؟ 5 لو 9 لو 8. تعبنا ها؟ تعبتي ها؟ بعد. خلاص الوقت ظلت تقريبا 5. انا قلت اول بداية، قلت. هذا يوسف نايم خطير. يوسف، انت راح تصير نفس المدينة. هاي قبل الصوت. القطار اجى سدد. ما يخلي. هد نورة، هد نورة يوسف. هاي ايش اسمها؟ قبل الاسطان. رحتوا لها، مشيتوا منها صح؟ هاي båt، انا رايح هنا. حلو. رحت هنا båt. تعبتوا؟ لا. انا كنت واقفة وظل هيك. كل الطريق؟ ايه. خطية، ليش ماكو مكان؟ لا، الكل قاعدين يوم رحنا لقام الاسطان. ايه، ليش كنتي واقفة؟ وصلنا، يلا. ما تصل بالباص. يلا نزلي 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 نزلي. وصلنا. ها نورة، وصلنا. ها، منين نطلع هسه؟ منا منا، زحمة. تعالي نكضك. يلا يلا، سعدي سعدي سعدي. يوسف، نورة، هنا ما يصير توقفين، لازم هنا. ليش؟ لان منا يجي واحد يمشي، مثل هسه يوسف، مثل هسه يوسف يمشي يمشي براحته. هنا نورة ويوسف، انت غلطان، عوفها تمشي. نورة ويوسف. يلا هو هو، طفروا طفروا طفروا، يلا. ها يوسف، شو تريد؟ هذا ايجار، تدفع له فلوس وتشغله. هذا الكود مالته هنا وتدفع، ما اعرف، يكون عندك تطبيق. ها. هسه احنا وصلنا لستوكهولم. شمس. اي. وناس زحمه. عايز توقف، المفروض انا عايز هنا. هو انت عايش هناك، شو تريد لك؟ بس يعني قبل نفتح الباب. ها، لما تفتح الباب تريد تطلع هنا. ها، يلا خلينا نشوف. حسبي زي ها، شو يسوي؟ شو رادوا يشترون، مسوين halva pris. يلا اشترون. إيه. ها؟ الحرام ما يوسف يختار. يلا خذ نور، اخذي. ها يوسف، اول ما وصلتوا ها تبردون بالايس كريم؟ الله. موضوع جديد. ها، وانت شنو اخذت؟ وانت حمودي شنو اخذت؟ هاي. اوه، بالعافيه بالعافيه. ها، هاي الساحة. ها نورة، ذاك اليوم هناك رسموك صح؟ هناك سوالك رسمة من طبينا جوا، ذكرين؟ يلا بالعافية. موجود إيه. يلا امشوا. ها نورة، صار بيك؟ بيتبول. شنو هو؟ بيتبول. كلب؟ شافت كلب، ما ادري والله، اخترعت البنية. شو تقول لك؟ لا تخافين، snail هذا. من الكلاب يدني البيتبول اللي يعضل. هي تحب البيتبول، كل ما رحت لها تقول لها هي هي. ها نورة؟ يقرع. يخرع؟ هذا واجد. يبيعون اياها قوقي، كل شيء يبيعون. بس احنا رايحين لي قدام الحديقة. لك لو مالي. اي، يبيعون هنا كل شيء. ننو، يبيعون كل شيء هنا. هاي النافورة شوفيها. هسه احنا راح نطلع لي قدام، هناك هي الحديقة. نور، شو نقول لهم؟ انتظرونا وراح نروح لم الحديقة. واذا تحبون هيك فيديوهات نظل نفتر كل يوم بمنطقة بستوكهولم. ها نورة؟ اي، ترى هاي نافورة العراق. ها. انا نورة، يلا امشوا امشوا. شفنا بيتبول ثاني. ها، امشي. شفتوا ثاني واحد؟ ها، تعال لا تضيع، تعال. يلا امشي امشي. كلش زحمة، لا تضيعين، okay؟ اشكال الوان تشوفين بستوكهولم. ها نورة؟ انواع البشر صح؟ لا نوقف على ما تفتح مال المشي طريق. انواع الناس. اشكال الناس صح يوسف؟ الابيض والاسود، كل شيء موجود. طعام طعام. يلا امشي يوسف. نوره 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 ويوسف، يلا امشي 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 امشي. إيه. إيه، يلا امشي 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 امشي. يوسف، هنا يجي. حديقة، هاي حديقة الإنسان. هاي الحديقة، يجي هنا المشاهير يغنون هنا، يسوون الحفلات. تعال تعال منا منا. بس ليش؟ ها؟ ليش بعدين؟ هاي يوسف شوف، هاي تعال تعال هنا جوا، تعال. ها؟ Minecraft trees. شنو نذني؟ Minecraft trees for real. Minecraft. حلو ها؟ يوسف متونسين؟ شو رايكم؟ حلو المكان؟ شوف النافوره منا. حديقة ننزل هناك على النافورة. نورة تعالي هنا، جيس الماي، جيس الماي مال النافورة. روحي حمودي، روح جيسه. ها ها حمودي، منك منك يوسف، روح منك منك. لا لا لا، ماي ماي حذاك، افتر منك منك. انا مو تطلع صورتك، مو هيك. هذا يوسف. نورة جيز الماي نورة. نورة غايبة. لا يوسف لا تطيحها. صار بيك؟ تونست اليوم؟ شو يطلعون الناس؟ الناس يطلعون عيبهم، حمودي مصدوم. ها؟ شنو؟ شو يسوي هذا؟ قدرات، ها ما ادري ليش يبيع، ما ادري. هاي يوسف، ها؟ هاي مال الهارس اللي هو اللي تيفلينج، قديم الزمان. تيفلينج سباق هذا. ما اعرف والله. هاي شنو يوسف؟ خلينا نشوف يوسف. تراجي فضة هذا بقى. نور هاي شنو؟ ها؟ ديناصور. وينه؟ هذا ديناصور، وهذا حلو بعد. وينه؟ هذا ديناصور حتى. حلو. ها؟ تذوق العسل؟ شوف العسل طيب لو مو طيب. هذا ميدتيدن. شوف العسل. هذا ميدتيدن. روح عمو يذوقه. وين هاي؟ هاي مال هاي ذابح الفيران هنا، شو مسويه هاي؟ شنو اسالها شنو هذا؟ ها؟ شنو هي؟ وهاي مصاصة. ايه تعال خلينا نشوف هذا هنا، تعال. لعبتي؟ ها؟ منو هذا؟ حمود روح شوف الحارس عطس. الحارس. ايه نيل ولد ما ادري. ها يوسف، نوره نوره راح نطلع منه، تعبنا. ها؟ يلا خلينا نروح للبحيرة. شو يسوي يوسف؟ شوف رقصة يوسف ما شاء الله. تعال حمودي. يوسف بكر خلي حمودي يطب شوي. خلص وراح. Okay, so thank you everyone for coming. So we are the dance group Medeva, and this is it for today. But you are so welcome to follow us on social media. Just search for the hashtag Medeva. Medeva. Thank you everyone. انتهت طاقتها، تعبت. شوفونها بداية الرحلة وتعبت. شوفوا شلون تعبانة، شوفوا خطية. انتم تقولون خلينا نطلع ونصور. يلا نورة هنا تعجبت من النورس، تقول نورس كبير، نسر نسر نورس كبير. ها؟ اوه ايش كبره على هذا الحارس ماله. يوسف عصب يقول ليش خليته يطير. ها نورة تعال شوفوا هذا الورد شلون حلو. هذا هم نفس النوعية. ها؟ هذا بعده ما مفتح. هذا كيف؟ هذا من كبرها تكسرت. وهذا لونه. هذا الكلب هني ما مفتحات. وين مفتحات؟ ها؟ طلعي قدامي نورة انت ما مبينة. هذا اللي بابا. بعدين ما مفتح. هذا برتقالي اكثر. حلو صح؟ ايه. ها؟ هذا باص. هاي سفينة. هي باص وهي سفينة. والله قرش. كان داخله. ها نورة سلسلة هاي كبيرة. افتح موبايلك يا معود. ايه هاي من هاي قدامك قصر الملك. ها؟ هذا ايش كبره، قصر كامل. يعني هنا بيت. ايه هنا بيت هنا بيت هنا بيت. كيف كبير. شوف قصر الملك مخلينا هنا الاسد tiger لو lion. wow. يحميه، ها؟ شوف هذا الاسد، حارس ذاك. قبل كنا نروح نصور يم الحراس، هسه ماكو، ها؟ تروح من الجهة الثانية؟ يلا نروح. وهذا الاسد الاسود، تقول هذا مو اسود. هذا الاسد الثاني، هم سادينه، ما يخلون واحد يجي يمهم. ها نورة، تعبتي؟ okay، بس وجهك مبين التعب. بس احنا وين راح نروح؟ هاي القملستان، المدينة القديمة، صح؟ هسه نروح نشوفها. يلا، كتبون في التعليقات على مود شنو نروح نزور انا ويوسف ونورة المناطق اللي بالستوكهولم. اليوم سوينا المركز المدينة، سوينا زيارة كانت حلوة مع يوسف، يوسف تعبان ونورة، ها؟ okay؟ هسه احنا بالطريق. هذا يودي لسلوسن. راحت محارب، راح يشترون شيء يشربونه. يلا، تردون عصير شيء؟ يلا اشتروا. هذا ليمون وهمينه لوز. طبت لهذا المحل. وينها؟ اوه، شوف هاي السيوف، حلو. واه. Photos no video allowed. كاتبين مستمرين. وين نورة؟ شنو؟ Demon Slayer. هاي صورة Demon Slayer. وينها؟ هاي. الله، من عشاق Demon Slayer، بس معزل المحل. شوفي هاي Demon Slayer شو صاير بيها، شريرة فوق. مو Demon Slayer. مو شريرة هاي هي والله. والله وهي. هاي الكتب مال الانمي. نص مال Demon Slayer. Okay bro. كتاب Demon Slayer. شلونك؟ زينة. مرتاحة؟ هذول الاقزام. هسه احنا بالقابلة ستون. يعني شنو قام؟ المدينة القديمة. هي هاي، شوفوها، اكو طريق. يعني خلصنا ستوكهولم بس وصلنا قبل ستون. ايه، جيت للسويد والله، مصور فيديو، مسوي هيك يم نفسه. المعلمة مالتي، شوفي مسوي هيك انا بنظارتي يمه. وين؟ نورة مسكي هيك كنت يقول مسوي. والله انا ما اعرف شو اسوي. هم نفسي، ايه، هيك مسوي. هذول الحين واحد بالنسبه لي. يشبهني طبعا، صح ولا لا؟ صح نورة؟ يشبهني؟ هسه نصعد بالسفينة، يلا يلا حمود، اطلع اطلع. والله كان حيوانات. إيه. يلا يلا، رايحين لهناك، راح نصعد السفينة. تفكير وانت مره من الكسندر اكلين. ايه okay. كنا 80. وين رايحين نورة؟ إيه، هنا بالسفينة. عود قالوا تعبوا، بس بعدين بطلوا، غير رايهم. يلا، اخر شي راح نصعد احنا، يلا يلا. وصلنا والله. نقدر. نوقف هناك بالطرف، هناك بالطرف بالطرف، ها؟ والله اكو مكان. اخذها اي مكان. تعالي وقفي هنا أنا. مي هسه يتحرك. ሹክሪ ከሱ ጋር ቅረጭኝ እሺ፣ ወይ ቆይ ቦታዬ እንዳያዝ። ها؟ የቆመ እንኪ ቅረጭኝ። ይሄ መሀሉን ተጫኝ። ይሄ መሀሉ። هم؟ نسين عمودي يوسف. انا احاول قاعد ادوس الماء. ها؟ نورة، هذا هنا. ماما، زيد الفيديو. تعالي هناك، تعالي تعالي هناك. طب فتح الباب، تعالي تعالي، منا منا، فوتي. اقعدي هنا. لا، ما يقدر. يلا روحي من هنا. نورة تلعب بالسفينة. تعالي وقفي، يلا. ها نورة، نورة، لا نورة بحارة على السفينة، ها؟ ارجع على السفينة. لا والله، بس تمشين بالخلف، ها؟ تعالي نمشي منها، تعالي تعالي من الجهة الثانية، تعالي تعالي منها منها. عسبالي ما مفتوح. شنو هاي نور؟ هاي شنو؟ مدينة الألعاب جاي يلعبون. شوفي، تقدرين تصعدين ذيك؟ تعالي منها، خلينا نطلع، تعالي نمشي منها. منها منها منها، تعالي تعالي وقفي هنا، هاي هنا، هاي مدينة الألعاب نور. لا أظن راح يصير. حمودي، شوف مدينة الألعاب هاي، ها؟ حنان، صيح ماما، صيح يوسف، روح صيح ماما. شوف هاي مدينة الألعاب. إيه. يوسف. يعني ما نقدر نباع الالعاب. مكانك مكانك. يعني نقدر نطب فيها بس ما نقدر. راح توقف السفينة، شوف قدمت. شوف هاي سكة الموت، شوفي هاي صاعدين الناس، شوفي راح تجي منا، راح تجي من يمنا، شوف شوف راح ينزلون منا، حنان، منا راح ينزلون ذول. هي قال شوف شوف، نزلوا نزلوا نزلوا. حلوة، بدي اطبلها. يوسف، لا ما بدي تقدر. اطبلها، بدي اطبلها. هي خصريخ، ايش بيك؟ بس حالتها. انا بشتري بال VR العاب، والله حلوه، نفس اللي في ال VR. حلوة، ها؟ جوردن تي هاي راح ترجعني، okay؟ يلا نرجع هسه لو نفتر شوي. بيك. نسأل كم سعرها؟ هي ما هاي شنو هنا؟ ها؟ نفسها نفسها نفسها، باب ثاني هذا. هذا اسم المكان جرانا ليد. هو انا البورة في طخ. نورة ويوسف ما يردون يرجعون للبيت. نورة، خلينا نرجع، والله تعبنا. يوسف، تعبنا هنا. يوسف ونورة قرروا ما يرجعون للبيت بعد، ويريد يروح يشوف حديقة الحيوان، بس هو يعني الوقت متأخر. حتى هاي مدينة الألعاب رحنا لهم، قالوا نورة، قالوا نص ساعة وتسكر، يعني ماكو فايدة. احنا ما جايين عليها، بس عودة جولة. يوسف، شو تريد؟ يبي البارة شنو؟ البورة فيها خط. نورة، شو تريدين؟ يبي البارة بيته؟ okay. نصعد قطار ما نصعد سفينة؟ لا لا لا، هلا اللي هسه خلاص الفيديو. اذا تريدون نسوي فيديو ثاني قولوا لنا، واحنا راح نسوي فيديو ثاني عن هذين المدينات. قولوا لنا بالكومنتات وخلوا like و subscribe للقناة مالتنا، okay؟ اشتراك بالقناة. ايه، سووها.